عليكم متابعينا الكرام. الجاكيتات النسائية الصوف، جاكيت القياس الواحد الصوف يم الفانوس متوفر. هذا موديله ثلاث دقم يصير هيجي موديله. شوف جاكيت النسائي، قياسات الراهيه طبعا، مو قياسات صغيرة، قياسات راهيه والوان. هذا اللون الابيض مالته يم الفانوس متوفر بغداد الجديدة وفرع السيديه، متوفر بالفرع، والوان بي الوان. شوف موديلاته كلش حلوة. جاكيت النسائي الصوف، والسعر تنزيلات، الاسعار كلها عند الفانوس تنزيلات، وكلها بسعر الجملة، كلها الاسعار بسعر الجملة. موديلات شوف هاي كل الوانه. هذا البنفسجي بعد، هذا عندنا البنفسجي همه يم الفانوس. يوميا موديلات بدون توقف، يوميا ننزل لكم موديلات. طبعا الوان، هذا اللون همه، هذا كميته قليله هذا اللون، باقي الالوان متوفر كل الكميات من عندهم. بعد شنو اخضر صورنا، هذه كل الالوان متوفرات.